هذا بيعطيها نكهة مو طبيعي، هذا لازم يطلع هذا. الله الله، مشان شو؟ مشان ما تبرد. شوف النغنغه مصطفى، هاي 4 دجاج وهي صوصاتهم معلم. يلا اطلع. الايطالي وين تاخرت علي؟ انت ما طلبت يا مصطفى، خذ هي الايطالي معلم. ابو راشد، ابو راشد. عيوني معلم، عيوني. شو هي الايطالي دجاج تبع ليالي الشام؟ هي شو اللي قلت لك معلم، وقت الاكل بتروح دريخ. اشرح لي كيف تصير. فوت لعندي لجوا، عندنا فطور وعندنا فليفله وعندنا جبنه، خليك معي دقيقتين طلع لك احلى ايطالي معلم. يلا هات لنشوف. الله ما شاء الله. كان هي فطراتهم. قبل الفليفله بنحط الفطر، اذا ما حمصت الفطر واخذ هذا اللون الذهبي ما بيعطيك ريحه فطر. نحن بنشتغل الفطر fresh، ما بنشتغل الفطر معلبات. هلا نزل الفليفله، بدها الجبنة الامريكية مع موزاريلا معلم. ايه اثنيناتهم، وحده شطي وحده مطي. ابدا. روحي تاخذ يمين تاخذ شمال. يا سلام على الروايح اللي عم تطلع. شوف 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 شوف, شوف, شوف. يا ويلي، خاصة ليالي الشام بنوصي عليها توصاية. حلو، ما بتلاقي مثلها توصاية والله شيء مرتب. ريحة الحليب اللي بيطلع منها هذا اللي بيعطيها الطعم. خذ وجيب يا ابو نجيب لحتى تطلع هيك معك. يا عيني عليك. هي لوين بعدين؟ لوين؟ على الجريل. ننزل عليها هلا بكريم توم، ناخذها يمين يسار يمين يسار. ما حطينا التومات لوين؟ على الجبنة المعلم اللي هي. هات الدلال، هذا الدلال حط لي الدلال. الله، هذا الدلال. إيه. شايف معلم؟ شوف لي شوف لي هل شوف لي هالمنظر ما احلاه على فطر. هذا هذا لازم يطلع، هذا بيعطيها نكهة مو طبيعي، هذا لازم يطلع هذا. الله الله، شو لازم يعطيها معلم. هلا لوين حجي؟ لوين؟ الشاورما. قصلنا شاورما معلم، قص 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 قص. وهذا احنا عندنا هيك على البركة، حط قوي قلبك ولا تخاف. شوف معلم، شوف شوف الدلال. الله، شوف لي شوف لي هالمنظر قوي قلبك ولا تخاف. حط دخيل. انا هلا معلم بدنا نغطيها مشان شو؟ مشان شو؟ مشان ما تبرد. نعمل لها هيك. ايوه نغطيها لروحي. دخيل الله، شو هالمنظر هاد؟ تعال معي نسقسقها ونلدعها لروحي على الجريل. شوف النغنغه. هذا special ليالي الشام، ما فيني اقول لك عليه. هذا معلم مخفي هذا. الله الله الله، هذا special ليالي الشام. لا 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 لا، special هذا معلم، special. صار وقت الاكل. بدها تصير الجبنة والكريم توم تبس رمان من فوق هيك هيك هيك. هلا بنقول بسم الله. شو هذا؟ هلا عني بدي شو ما عجبك؟ نغنغ معلم بالايدين. اعطيني كفوف من عندك عليه. هات له كفوف، هات له كفوف. هون على اساس انه حطينا لها عم تتمزمز. بالضبط. نعمل لها هيك شوي شطه معلم على الوجه هيك، ناعم خفيف، شيء بسيط شيء بسيط. غرقتها معلم. انا اروح على البدي بس رمان تجيها من هون هيك، تعمل لها الضغطه هيك. خف علي، خف علي يا عمي ابو راشد، خف علي مشان الله. ان شاء الله ريت. يا ويلي يا ويلي، شوف السقسقه، شوف النغنغه. شو على الاول. الله. اذا الفيديو عجبكم اعملوا لنا share و like، اذا بتوجد عنا ذوق اكلنا حتنبسطوا كثير. حياكم الله.